الصورة واضحة عند الكل؟ نعم دكتور واضحة. اوكي بسم الله. طبعا اول شيء احنا او الشابتر الاول في المايكروويف انجينيرنج اللي هو ريفيو اوف ماكسويلز ايكويشنز اند باوندري كونديشنز راح يكون. طبعا زي ما نعرف احنا قوانين الالكترومagnetic ويفز، المايكروويف انجينيرنج معتمده على الالكترومagnetic، والالكترومagnetic ويفز معتمده سواء الباور سواء المagnetic فيلدز كذا كله الى اخره. هذا كله معتمد على معادلات ماكسويل، وفي كونديشنز معينه، في شروط معينه راح تكون اساسيه علشان ينتقل الويف والتاثير تاع الويف على اثناء انتقاله ضمن الميديم اللي بنتقل فيها، زي ما اخذته بالضبط في الالكترومagنتكس. طبعا هذا احنا راح نمشي عنه بشكل سريع لانه بس كتذكار نتذكر بعض الامور الاساسيه احنا فيه. ماشي. فاذا اول شيء انا هون عندي، اول شيء انا في عندي المايكروويفز. ايش هو عندي؟ الاي والاتش. الاي الكتريك فيلدز، هذا عندك الكتريك فيلدز، والاتش ماجنتيك فيلدز. اوكي. اذا الالكتريك اند ماجنتيك فيلدز ار فانكشنز اوف سبيس اند تايم، يعني هن عباره عن دوال بالنسبه للفضاء او في معتمدات على الزمن او على السبيس. اوكي. where E and H are perpendicular to each other، هن متعامدات على بعض، and perpendicular to the direction of propagations، هن متعامدات على بعض وعموديات على اتجاه انتشار الويف، اتجاه الانتشار الويف. هذا كله راح نشوفه احنا. اوكي. طيب خلينا نشوف مثلا كيف هاي مثلا عندي هاي انتشار هاي ايش؟ هاي هيك متعامدات، هاي اي وهذه هون اتش. هاي متعامدات، هاي الزاوية 90 درجة، متعامدات، هاي perpendicular to each other. هاي لو قلبتها بالعكس حطيت هذه هوريزونتال وهذه فيرتيكال، اتش عمودية على، راح تكون ايش؟ نفس الشيء. طيب ايش هسه؟ and perpendicular to the direction of propagations. هاي اتجاه الدايركشن، هاي ويف، هاي بسميه زد. اذا بقول E and H perpendicular to of direction Z. Z اللي هو ايش؟ direction of propagation. وضحت الصورة؟ إذا هن إي واتش عموديات على بعض، والثنتين عموديات على اللي هو ايش؟ إي واتش. هاي مثلا افرض مثلا ارسمها هيك، هاي درسم واحدة ثانية. هاي اتش، هاي اي، هاي بغض النظر اي واتش perpendicular to each other، لانه هاي النقطة احنا مهمة إلنا في الميكروويف لقدام في كل الشباتر، عشان هيك انا وقفت عندها. شوف النقطة المهمة في الريفيو بوقف عندها، اللي بس للمعلومة بنمشي عنها بسرعة. فإذا هون ايش انا عندي؟ إذا سواء اي واتش، اي عمودية على اتش، هون اتش عمودية على اي، ما فرقتش. المهم الثنتين شو ملفتهن؟ الاي والاتش perpendicular to each other، عموديات على بعض، وفي المحصلة الثنتين عموديات على زد.
مفهوم؟ اوكي. alternating signals اشارات كلياتها المتغيره with frequency تتغير حسب الترددات المختلفه، حسب الترددات المختلفه. within تتغير من وين؟ كل الاشارات بتختلف بتتغير حسب تردداتها من 300 ميجا هرتز الى 300 جيجا هرتز تتغير. هذا هو ماشي من 300 ميجا. طيب خلينا نشوف هون، بدي اكبر هذه الصفحه هيك شوي. شوف احنا على ضمن هذا الرينج عندنا المايكروويف. شوف تيبيكال مايكروويف سيستم، هذا المايكروويف سيستم هذا. شوف كيف مش اسلاك. المايكروويف يستخدم زي تيوب، عفوا على التعبير، كيف مواسير المي. احنا حكينا احد انواع الترانسميشن. هياته هيو هذا، هي وين هو؟ هي هذا الهورن انتينا هيو. طب هذا ايش؟ الهورن انتينا اللاقط اللي عندك فوق، اللاقط. بس هذا ايش جاي؟ بس اللاقط شكله ايش؟ مش هورن، مش قمع، مش زي المحكان قمع، وانما جاي شكله دائري. لو تفتح اللاقط تشيل الغطاي هاي البيضة اللي عليه، هذا عشان تحميه ما يدخل عنكبوت جوا يبني على راح نشوف تركيبه لقدام، تبني عليه وتخرب لك اللاقط. اللاقط عبارة عن إبرة، جوا إبرة بتلتقط الويف، هذه بعدين بنجيها. فإذا هو دائري نفسه هيو. إذا كلياته عبارة عن إيش؟ عبارة عن تيوبس. تلاحظ بتقول إيه والله هذا اللاقط أنا عندي اللي بتفرج عليه يوميا على المسلسلات والأخبار وعلى كل شيء وبترفه فيه، هذا طلع عبارة عن ماسورة دائرية زي ماسورة المي، شبيه فيها، بس هذيك 2 إنش طلعت. شوف كيف أنت لو تفتحه بتشوفه. راح نشوف إحنا. المهم شوف كيف هذا باور سبلاي، ويف ميتر، مايكروويف سورس اماونت، هذا السورس. عندك كاليبريتد اتنيويتر، هذا بدك الاتنيويشن تخفف. ترانسميتر، شوف هذا هون شوف هون، هذا عبارة عن اللي هو ترانسميتر هذا الجزء. طب تعال تطلع هون، هذه الانتنه راحت في الفري سبيس، هذه في الفري سبيس هاي راحت هيك. احنا بنرسم الموجه هيك صح عاده، راحت على الهواء رجعت استقبلها. هذا ريسيفد هورن انتنا اللاقط. هذا اللاقط وين؟ خلينا نعتبر محطه البقعه عندك، محطه الاقمار الصناعيه في البقعه. هيها هذا انت هون في البيت، هاي انت في بيتك قاعد هون، هاي قاعد هون في بيتك هون، وهذا الريسيفر تاعك هيو. هذا بدي اعتبره هذا الريسيفر تاعك انت جوا البيت، وهذا السلك اللي بتربطه في الريسيفر بده يروح على التلفزيون. اوكي هذا الريسيفر مع ايش مربوط؟ مربوط مع الهورن انتنا فوق. هاي محطة البقعة ارسلت، ريسيفت هورن انتنا استقبلت، راحت الاشارة هون. هيها الاشارة هيها تولدت من هون، هي راحت. هسه ايش هون؟ هذا بنسميه ويف جايد، هذا وهذا ويف جايد، دليل الموجي، الدليل الموجي. فاذا شوف ريسيفد هورن انتنا استقبلت. اذا هذا هون الجزء ايش انا عندي؟ اسمه ريسيفر. هي احنا مش اي جهاز اتصالات، لما اخذتوا الاتصالات في ترانسميتر في ريسيفر،
هذا هو، هاي الترانسميتر وهاي الريسيفر. بس ايش؟ هذا كله عباره عن ويف جايدز تيوبس، لانه بتمشي فيه ترددات من 300 ميجا ل 300 جيجا هرتز. يعني بمشي فيه اليو اتش اف والاس اف والاي اف اتش اف. هسه بنشوف في توضيح عندي هون. اذا هذا هو ايش؟ اللي هو عباره عن الترانسميتر وريسيفر، هذا المايكروويف سيستم. طب نيجي نشوف ابلكيشن على ايش؟ احد ابلكيشن الرادار. الرادار احد الابلكيشن. هاي خلينا نكبرها كمان شوي. شوف الرادار، هاي الرادار، هذا الرادار شايف طلع كلها مواسير تيوبس، تيوبس كلها تيوب. شايف هذا رادار سيستم. عشان نشوف احنا هون شفنا ترانسميتر ريسيفر عباره، هسه هون رادار سيستم. شايف هاي كله. فاذا عندي هاي فروم مايكروويف سورس، هذا من هون. هاي تو انتنه، هذه هون الانتنه بدها تكون مربوطه فيه. هذه هون، هذه هون الانتنه هون. هون راح هون، هذه هون راح يكون في ايش؟ راح نربط فيها ايش؟ هياتها الانتنه. هي الانتنه وبتروح الويف. هاي هون بتروح الويف. هاي رادار. هذا روتري متحرك، بعدين بنشوفه تركيبته لما ناخذ انواع الويف جايدز. اذا احنا كل دراستنا ايش؟ التيوب هذا، هاي ويف جايد، هذا هون هيك ويف جايد، هذا ويف. شايف كل جزء من هون لهون هذا سكشن، هذا ويف جايد، هذا ويف جايد، هذا ويف جايد، هذا ويف جايد، هذا ويف جايد. شوف قطع زي كانك بتجيب اسلاك. هذا ويف جايد، هذا كله ويف جايد. هذا هون ويف جايد، هذا هون ويف جايد، هذا هون هيك مع هذا هيك ويف جايد. هذا هون هذا مع هذا مع هذا ويف جايد، لانه من الطرف هذا للطرف هذا الجايد. اذا هذا كله ايش؟ ويف جايدز. اذا احنا كل شغلنا هسه انه كيف ايش الويف جايد، ايش شروط انتقال، كيف الويف بنتقل فيه المايكروويف اللي تردداتها عاليه من 300 ميجا ل 300 جيجا هرتز. اذا هذا هو الحد الادنى لترددات المايكروويف بالميجا، وهذا هو الحد الاعلى بالجيجا. خلينا نشوف هون هسه. اوكي خلينا نشوف. اذا انا عندي المايكروويف in the electromagnetic spectrum، على السبكترم، على اللي هو النظام اللي هو الطيف تاعهم، الويف لينث. اذا بنوزعه كالتالي من 300 ل 300 جيجا. شوف هذا هون بوري الفريكونسي التردد. هون ايش؟ الطول الموجي، الويف لينث حسب الطول الموجي، حسب الطول الموجي. فاذا نطلع احنا عندنا الترددات هذه كلها، الاف واس الاف ويو الاف وفي الاف والاف، كله هذا احنا ما بدنا. عرفت؟ هذه احنا دائما هذه فيري لو. عندك لو فريكونسي، ميديوم، هاي، فيري هاي. هاي ترددات عاديه بتستخدموها في الاتصالات كلها، للانتينس، لكل شيء، باستثناء للمايكروويف. المايكروويف بتبلش من وين؟ من اليو اتش اف اللي هو من 1 متر الطول الموجي، من 1 متر. بتبلش من وين؟ من 300 ميجا هرتز. هذا ايش احنا بنسميه؟ الحد الادنى لتردد الميكروويف. الحد الادنى لتردد الميكروويف ببلش من 300 ميجا هرتز وبنتهي وين؟ عند اللي هو 300 جيجا هرتز. اذا الميكروويف متوزعه هون. هاي كاتب لك مايكروويف زي مظللها. اذا هذا هو ترددات الميكروويف يلي احنا موجودات عندنا. اوكي شوف هنا بيعرف لك كل وحده الرموز كامله.
كل واحده من وين لوين ترددها. شوف الاي ال اف اكستريم لو فريكونسي من 3 ل 30 هرتز، سوبر لو فريكونسي من 30 ل 300 هرتز، الالترا لو فريكونسي 300 ل 3 كيلو، فيري لو فريكونسي، لو فريكونسيز، ميديم فريكونسي، هاي فريكونسي، فيري هاي فريكونسيز. اذا انا عندي هون الالترا هاي فريكونسيز، عندي هون اللي هو الفوق العاليه، الترددات الفوق العاليه 300 ميجا ل 3 جيجا ديسيمتر ويفز. في عندك اللي هو سوبر هاي فريكونسي، ترددات عاليه للغايه، عاليه جدا جدا جدا، من 3 ل 30 جيجا هرتز. عندك الاكستريملي هاي فريكونسيز بالمليمتر فريكونسيز، هاي تردد عالي جدا من 30 جيجا ل 300 جيجا. هذه ايش اللي هي الترددات اللي احنا بنستخدمها. ماشي. شوف عندك هون انا عندي هذه الترددات العاديه اللي هو سبس مليمتر فريكونسيز من 300 ل 300 جيجا هرتز، 3000 جيجا هرتز. ماشي، ل 3000 مش ل 300. هذه بنسميها سب مليمتر ويفز. في عندك الاي ار الانفراريد، عندك الاي ار انفراريد من 3000 جيجا ل عندك 416 جيجا عندك. اذا هذا ايش التردد اللي هو الانفراريد. هاي الترددات احنا اللي بهمنا في الترددات وين هين؟ هذول احنا نكون عارفينهن. ترددات الميكروويف من 300 ميجا ل 300 جيجا، لان احنا بندرس في الميكروويف، احنا لا راح نروح لهذول ولا نروح لهذول. احنا هيو هذا اللي بيهمنا. هذا انا هسه بدي هذا تكون عارفين ترددات هذه. اوكي ماشي. هيك ايش بالنسبه للمايكرو. خلينا نشوف هون انا عندي اذا هاي باندويث اللي هو الهاي باندويث، اللي هو بكون انا عندي ايش فيه هنا؟ بكون عندك اللي هو عرض الحزمه العالي. The microwave frequency range من 300 ميجا ل 300 جيجا is 999 items. شوف قديش 999 ايتم، عفوا times. ماشي. that of the neither frequency range below it. يعني هذول ايش اللي بكون بعدين راح نشوف الميكروويف ايش بنعني 999، لانه بدنا اوضح لك بعض امور كمان حتى تستوعبها. ماشي. اذا احنا اذا بهمنا في الهاي باندويث راح نستخدم 300 ميجا ل 300 جيجا هرتز. ماشي. في عندي ايش انا بهمني ايش اللي هو احنا هسه ايش قاعدين بنشوف هون؟ مايكروويف بروبرتيز، خصائص الميكروويف. هاي باندويث انه تردده عالي جدا. ماشي. الباندويث تاعه عالي، نطاقه عرض الحزمه تاعه عالي جدا. طيب effect of the اللي هو الايونوسفير، تأثير اللي هو عندك اللي هو الايونوسفير، اللي هو يعني الغلاف الجوي. الغلاف طبقة الايونوسفير اللي هو احدى طبقات الغلاف الجوي، الغلاف الايوني، الطبقة الايونية في الغلاف الجوي، هذه الايونوسفير. التأثير تاعها طبعا هون ايش؟ انه عند الترددات هذه، انا هون طبعا ما راح اقدر اقرا كل شيء لانه كثير عندنا موجود، فبشرح لك الملخص تاعها. فاذا هذه هون ايش؟ انه عند الترددات المنخفضه للامواج فان الى بترتفع عندك الامواج بترتفع الى طبقه الغلاف الجوي، الى طبقه اذا احنا عندنا هون ايش؟ انه احنا بنعرف الالكترومagnetic ويف، لانه هذا وايرلس بينطلق ناحيه، لانه انا بدي استخدم الساتلايت.
اذا اللي هو الساتلايت بده يكون وين موجود؟ في طبق في الفري سبيس، في الفضاء الخارجي. فاذا راح ينتقل الى طبقه الغلاف الجوي في طبقه ايونيه. ايش تاثيرها؟ انه انا عندي الامواج، لما الامواج الميكروويه هذه، الامواج الميكروويف لما تنطلق ناحيه طبقه الغلاف الجوي، عند في طبقه غلاف ايونيه، هذه ايش راح تعمل؟ راح تخلي الويف حسب الخبره، وطبعا هذا حسب الخبره وحسب الاستنتاجات، انه راح تنعكس الموجه. يعني مش كله راح يكمل. يعني اذا انت ارسلت 100%، راح مثلا 20% ينعكس و80% يصل للستلايت عندك. يعني مثلا خلينا نقول هيك مثلا، هذه انا عندي هون كالتالي. نشوف وين فراغ. ماشي، هون خلينا بدي ارسم هيك مثلا. هذا الغلاف الجوي، هذا فري سبيس هون. ماشي، هذه طبقه الايونسفير. هذه هاي وين هي الايونسفير؟ هاي طبقه الايونسفير. انا عندي هون مايكروويف لينك. شفنا احنا قبل شوي في عندي مايكروويف. اذا انا راح اعمل هيك، خليها هورن انتنا احسن. كالتالي. هاي خليها هورن انتنا عشان نقدر نرسم. هاي احنا هون على الارض، ارسلت ويف. بدك ايش؟ انا عندي هون في احنا هيك كم نعمله. هذا هون ايش انا عندي؟ ساتلايت. في عندي هون انتنة. اذا شوف هسه ايش بده يصير. هذه هون، هذا هون ريسيفد، هذا هون ترانسميتد. هذه ايونسفير. فاذا ايش انا عندي؟ شوف هسه ايش عندي هون. عندي الويف راح ينتقل هيك، بدي اوديه وين؟ على الريسيفر. هي هيك الساتلايت، عشان يرد ايش؟ يرجع. هي يمشي هيك، يمشي هيك، ويرسل لي اياه هون. عشان هيك بدي استخدم. لكن ايش انا عندي وجد انه في جزء من هون. هاي طبقة الايونسفير، التأثير تاعها ايش؟ انه جزء من الويف هذا، شايف شو صار فيه؟ رجع. هذا هون انا عندي ترانسميتد، هذا ريفلكتد ويف، منعكس. شايف؟ ريفلكتد. هذا هو. اذا هذا تاثير طبقه الايونسفير. هذه طبقه ايونيه، وجد انه في جزء من الويف، من الالكترون المايكروويفز اللي بتنتقل داخل في الغلاف الجوي، من خلال الغلاف الجوي بنعكس بسبب تاثير الطبقه الايونيه، الايونسفير لايرز. مفهوم هذا ايش اللي هو مقصود فيه؟ ماشي.
في عندك ايش؟ لاين اوف سايت. لاين اوف سايت خلاص، هذا لاين اوف سايت ترانسميشن ريسبشن. شو اللاين اوف سايت؟ كالتالي، هاي اللاين اوف سايت، هذا برج، وهذا هاي هيك، هاي نرسم هيك الارض، وهذا برج ثاني، هاي برجين. في عندي هون، انا طبعا راح ارسم، ماشي خلينا كالتالي، بلاش هاي، وهذا هيك. يعني احنا بنحاول قدر المستطاع بالماوس نرسم ونكتب، ولكن الاشي يكون واضح. هاي هون، اذا هذا هون انا عندي مثلا، عندي هون ترانسميتر وهذا ريسيفر. فاذا شوف كيف انا عندي هون راح يصير ايش؟ من الترانسميتر هي على الريسيفر مباشره، لاين اوف سايت، يعني الترانسميتر والريسيفر شايفين بعض، يعني فيس تو فيس، فيس تو فيس. اوكي، يعني هذا الجراوند. طب في عندي موجات منعكسه، هيها بينزل من هون ترجع هون، هذا جراوند ريفلكتد ويف. هذا هون تقريبا يعادل، مش كثير، مش كثير، هذا تقريبا 10% و90%. ممتاز، 90% بروح للريسيفر. 10 هذا هون ايش بنسميه هون؟ هذا هون بنسميه جراوند ريفلكتد ويف. هذا هون بنسميه لاين اوف سايت. هي مختصر، هاي لاين اوف سايت، يعني ايش؟ ترانسميتر، الريسبشن اللي هو الريسيفر، هذا ترانسميتر ريسيفر شايفات بعض، لاين اوف سايت. انا في عندي هون ايش؟ في عندي 10% بينزل. ليش جراوند؟ هذه الارض هاي احنا هيك بنرسمها هيك جراوند. اذا عندي 10% بينعكسن وبردن يرجعن، في الاخر ايش؟ بنجمعن هون ترجع تقريبا 100%. طبعا ما في شيء اسمه هذا نظري 100%، احنا تقريبا من ناحيه عمليه في الاتصالات بحدود 80 85% الاشاره، الباقي كله ايش؟ نويز. اخذتوها في تركيبه في الكوهرنت والانكوهرنت سينكروناس والانسينكروناس سيستمز، اخذتوهن هذولا، اخذتوهم في الديجيتال واخذتوهم في الانالوج كوميونيكيشن. انه احنا هذولا في عندك زي الدايود الريفليك، عندك الدايودز، الترانزستور ما هو عباره عن تو دايودز. يعني لما بحكي ترانزستور كاني بحكي عن الدايود، لما بحكي الدايود بحكي عن الترانزستورز والرياك الانفرترز كامل كذا، كله هذا عباره ايش؟ مصادر للنويز. فاذا احنا ايش؟ احنا ما بنقدر نشيل النويز، احنا بناخذ سيجنال تو نويز ريشيو، يعني نسبه الباور، الاشاره اللي بتحمل معلومات بالنسبه للنويز. كل ما بعلي البسط وبقلل المقام اللي هو النويز، فهيك ايش؟ يعني ما بقدر، هاي نسبه وتناسب، ما دام نسبه وتناسب تقدرش تعمل لها كت للنويز. اذا عملت كت للنويز بروح منها عندك من المعلومات، لانه ما بتقدر.
هذا انتم اخذتوه في الاتصالات الشيء هذا. فاذا هذا هو ايش؟ اللاين اوف سايت. مفهوم؟ هذا اللاين اوف سايت. ماشي. نشوف في عندي اللي هو ايش؟ electromagnetic noise characteristics. عندك في النويز في الحالة الطبيعية عندك ليفل المستوى تاع النويز في الحالة الطبيعية خلال 1 ل 10 جيجا هرتز فريكونسي رينج از سمول، صغير. هذا بايش؟ بيسمح لا انه ايش؟ انه نكشف اللي هو ايش؟ very low signals levels، الاشارات اللي مستواها قليل باستخدام sensitive receivers اللي هو ايش؟ المستقبلات الحساسة جدا. اذا هذا بيسمح لنا ايش؟ اللي هو ايش؟ نستخدمه. اذا ضمن الليفل الكترومagnetic نويز، ضمن الليفل الطبيعي اللي بيكون خلال من 1 ل 10 جيجا هرتز اللي هو الترددات تاعته، تردداته بتكون قليله، frequency range is small، بكون صغير. وهذا this allows for the detection of very small very low signal levels using sensitive اللي هو receivers. اذا بس هذا بيسمح لنا، بيعطينا انه نقدر نكشف الترددات المنخفضه جدا، وهذا باستخدام المستقبلات الحساسه، مستقبلات خاصه حساسه انك تقدر تتعرف عليهم. ليش؟ لانه اذا ما كانت حساسه لدرجه ما راح تقدر تكشفهم، تقدر تفصله عن النويز، لانه احنا بدنا نفصل الاشاره العاديه عن النويز، بدنا نخفف. ماشي. الخاصيه الثانيه antenna gains and directivity. في اذا ايش انا عندي؟ antenna gains اللي هو مقدار الربح تاع الانتنه، and directivity والاتجاهيه، يعني مقدار الكسب، قديش الباور انا برسله كامل، ومقدار ايش؟ انك توجهه في الاتجاه الصحيح، مدى تركيز الانتنه على اتجاه الريسيفر، نقطه الاستقبال اللي بدها تكون عندي في الاتجاه الاخر. هذه الدايركتيفيتي تاعته. هذا بيعتمد على طبعا اللي هو عباره ايش؟ على حجم الانتنه والبيم ويدث. فاذا هنا انا عندي كالتالي، لو نيجي نطلع عندي في المقدار هذه هنا هيك كسب الهواء، الكسب اللي هو الجين انتنه، كسب الهوائيه بتناسب ايش؟ تناسب directly proportional to its electrical size. اذا انا عندي مقدار ربح الانتنه بيتناسب تناسب طردي، directly طردي مع حجمه الكهربائي، مع حجم الانتنه. The beam width of an antenna للانتنه، البيم width وين؟ هي البيم width. شوف احنا هسه برسم البيم width، خلينا نحكي عنه وبعدين برسم لك اياها. The beam width of an antenna is inversely proportional to the electrical size of its maximum dimensions. إذن عرض الحزمة هذه البيم width للهواء بتناسب تناسب عكسي مع أكبر حجم للأنتنة، مع حجمه للأنتنة. Shorter wavelength at microwave frequency allow for smaller antenna. إذن الطول الموجي القصير للأنتنة بيسمح لنا استخدام بيصغر لنا الحجم تاعهم، بصغر ايش؟ اللي هو الحجم تاع الانتنه. اوكي. اذا الطول الموجي كل ما بصغر الطول الموجي كل ما بصغر ايش؟ الانتنه، حجم الانتنه عندنا هنا. فاذا كالتالي، اذا انا عندي البيم ويدث هياته، نفرض الانتنه هون، هاي
هاي الانتنة، هاي البارابوليك انتنة. هسه لما بدي ارسم البيم ويدث تاعها هي هيك طلع كيف. هي نرسمه بلون ثاني. هي وين راح تروح الانتنة؟ خلينا نرسم الاكسس. هون في عندي انا ريسيفر، هاي نرسم الريسيفر كمان. هاي هون ريسيفر. اذا راح تكون وين؟ في الاتجاه هذا، هاي من هون لهون هيك. هاي هذا الاتجاه من الترانسميتر للريسيفر. فاذا ايش راح يكون انا عندي؟ راح يصير كالتالي. نجي نشوف هذه ايش، هي ما بتنتقل خط الويف. كيف انا عندي هيك؟ هاي طلع هاي هيك شكله. هاي شوف ايش عندي هون. احنا ايش عندي زاويه. هي الزاويه، هاي الزاويه، هاي الزاويه اللي بنتقل فيها الويف. هاي البيم ويدث. احنا كيف بناخذها؟ ناخذ هون هيك، بلاش هيك. اول شيء بنحدد نقطه نقطه. بوريك شيء النقطه هاي. بعدين هذه ايش؟ هاي النقطه هذه ترجع من هون. هذا الماكسيموم باور. ترجع من هون 3 دي بي، متذكر؟ ترجع من هون 3 دي بي. تيجي هون ايش؟ هاي نقطة بي ماكسيموم. وهاي ايش؟ نقطة السورس. هذه نقطة السورس. ايش بعمل؟ باجي بوصل النقطة هذه السورس مع هذه النقطة، السورس مع هذه النقطة. وهنا أنا راح تظهر ايش عندي؟ البيم ويدث. هذه هي البيم ويدث. هاي هذه البيم ويدث. هذه البي ماكسيموم، هذا أعلى تردد. هذه البيم ويدث. إذا البيم ويدث تتناسب تناسب عكسي مع حجم الأنتنة. الجين تاع الأنتنة بتناسب تناسب طردي مع الدايركتيفيتي. الدايركتيفيتي وين؟ هاي البيم ويدث هي اللي بتحدد الدايركتيفيتي، الزاوية اللي بتبث فيها. احنا بنبث ضمن زاوية معينة، ضمن زاوية معينة. اوكي، مفهومة البيم ويدث؟ موجودين معي الشباب؟ معاذ دكتور. ايوه اوكي مفهوم. شوف انا النقاط اللي بتهمنا بوقف عندها. عارفين شو يعني الثلاثي دي بي؟ الثلاثي دي بي متذكر؟ ثلاثة. هذه ايش؟ هاي النقطة. هاي النقطة بي ماكسيمم على 2. هذه بي ماكسيمم على 2. البي ماكسيمم وين؟ هاي البي ماكسيمم. احنا ايش عدت الباور من نورماليزد فاليو 1 صح؟ بنقول 1 اعلى اشي. مش هيك؟ متذكرين هذا الشيء؟ هاي تمام. جاوسيان كيرف. هاي هذا نفسه. هاي هذا الماكسيموم. نرجع 3 دي بي. هاي هون نرجع 3 دي بي. هاي هون تتذكر سيركت 2 ريزونانس فريكونسي. هاي هون هذا الدلتا اف. هاي المعلومات اللي عندك هون. المعلومات اللي عندك ضمن هذه دلتا اف. طب ليش احنا رجعنا 3 دي بي؟
علشان ايش؟ لانه انا الباور ذكرك فيها، هذا احنا المحاضره هاي ريفيو صح؟ ففي امور راح اذكرك فيها، طلع ليش؟ هذه كلها متعلقه في بعض. هاي انت كنت تاخذها في سيركت 1 سيركت 2 كنت تمر عليها مرور الكرام، لكن لا، طلع عندي راح ارسم هذا الخط ايش هون؟ راح ارسمه متقطع هيك، معلش يعني الماوس الواحد مش متعود عليه. فاذا هون ايش انا عندي؟ هذه هون في ماكسيموم، اي هون او هون هيك، هي بي ماكسيموم، هاي بي ماكسيموم، هذا الباور بي ماكسيموم. بالنسبه لايش احنا هون؟ بالنسبه للزمن صح؟ باور بالنسبه للزمن خلال فتره زمنيه قديش باور، هذا اعلى نقطه. تعال هسه نطلع كيف احنا عندنا الباور، كيف الكيرف هو هذا باور، هيو طلع من هون لاعلى نقطه، بعد الرد نزل. طلع احنا الباور عندنا كيف مع الزمن؟ كيف مع الزمن او مع المسافه اللي بقطعها، ماشي؟ اذا طلع كيف هي. لانه وبستمر هيك. هذه هياتها، هي واحده منهن، هي من هون لهون لعند واحد، وصلت لعند الماكسيموم. هي الواحد، هاي واحد وصلت هون. هذا اول جزء. الجزء الثاني هيو لما بنزل. خلينا هسه على الجزء الاول. هسه احنا ايش بنعمل هون؟ لا خلينا ننزلها، مش مشكله. هاي راح انزلها بلون ثاني، طلعها. هو نفسه هذا جاوسين كيرف. هاي من الصفر بوصل لاعلى تردد، برد ينزل، ماشي؟ هسه شوف لإيش النقطة هاي 3 دي بي. هذه احنا النقطة 3 دي بي اللي بنرجعها، هذه يلي بنرجعها 3 دي بي، هي عبارة عن هاي هون، شايف؟ هذه ال3 دي بي لهون، هي اللي هي لهون، هذه 3 دي بي، او النقطة هاي، النقطة هيها. شوف ايش هذه المنطقة هون؟ نون لينير ريجنز، منطقة غير خطية، منطقة غير خطية. المنطقة غير خطية، الغير خطية شو بتعمل؟ ديستورتد سيجنال بيكون فيه، ديستورتد سيجنال، إشارة مشوهة، أو اتنيويتد سيجنال. فإحنا بنشتغل دائما وين؟ في الجزء الخطي عندنا. إذا هذا هو، هذا الجزء الخطي، هذا الجزء الخطي، هذا تردد الرنين. هاي المعلومات هي هذه دبل سايند باند. احنا بناخذ ايش من في عندنا هون كمان زيه، اذا بتتذكروا نفس هذا في عندنا بالماينس. هسه من السايد هذا بناخذ اللو والهاي، بناخذ هذا اللو، هيات الجزء هذا مش تعمل فيزيتال سيجنال باند في اس بي، متذكرها في الاتصالات التناظريه. فاذا هذا هو الجزء، هذا هون ايش؟ هذا اول جزء، هيو رجعنا 3 دي بي، 3 دي بي، لانه انا هذا هو اللي بيحدد الدايركتيفيتي. هذا هو اللي راح، وهي الزاويه بينهم. اوكي، هذا ايش بالنسبه لل3 دي بي. هو احنا بنرجع من المرحله الغير خطيه. انت بتتذكر
تتذكر الكاركترستيك تاع الترانزستور البيس هاي هيك، الاي بي تاع الترانزستور مش هيك؟ انت لما بدك تشتغل فيه تحدد النقطة شو بتعمل؟ بتيجي على بتعمل خط هيك، هاي منطقة العمل. هذا ايش؟ هاي منطقة غير خطية، هاي منطقة غير خطية. انت هذا الخط اللينير هذا بحدد لك منطقة العمل تاعتك، هيو تاع البيس ترانزستور. هاي تاخذ هذه في المنطقة الخطية، جزء الخط من كاركترستيك بتحدده. اوكي، هذا ايش بالنسبة له؟ ماشي. نشوف اخر نقطة في الميكروويف بروبرتيز اللي هو ايش انا عندي هون؟ تارجت ريفليكشن اوف الكترومagnetic ويفز. ريفليكشن اللي هو الموجات الكهرومغناطيسية المنعكسة. رادار اكروس سكشن، الرادار في جزء منعكس، ماشي؟ هو نفس الرادار بكون هون ايش؟ انا بيصبح عندي طول الموجه هون في الرادار. هون انا عندي ايش بكون؟ طول الموجه للميكروويف مشابه لحجم قطره الماء اثناء الانعكاس في الهاير فريكوانسيز. انا عندي هون، هاي هون في الهاير، هون طبعا بالنسبه كان ايش؟ مثل ايش اللي هو الرادار. الرادار بدناش ندخل في التفاصيل، ما بيهمناش كثير، لكن ايش هون عندك at millimeter waves. انا عندي at millimeter waves the wavelength becomes comparable to the size of the raindrops which results in the attenuation of the incident waves. اذا هنا انا في الميكروويف فريكوانسيز الطول الموجي في الميكروويف فريكوانسيز الويف لينث الطول الموجي بيكون مشابه، لما بيكون مشابه لحجم قطرة الماء. size of rain drops، حجم قطرة الماء، مما يؤدي إلى إيش؟ إلى attenuation which the results بيؤدي إلى إن في النتيجة in attenuation of the incident waves اللي هو إيش؟ توهين أو إضعاف الموجات المنبعثة الساقطة المرسلة. incident wave اللي هو transmitted wave. transmitted wave، ماشي؟ إذا هذا هو إيش؟ الجزء اللي عندنا. absorption of resonant frequency، الامتصاص الويف عند الترددات الرنين أخذناها. إذا عندك هون إيش؟ various materials absorb microwave energy. إذا في عندنا ترددات، في عندنا materials، مواد مختلفة راح تعمل على امتصاص اللي هو طاقة الميكروويف. هنا dissipated in the form of heat، يعني هنا الضياع هذا المفقود من الانرجي على شكل ايش؟ كيف بدها تمتصه؟ بتطلعه على شكل حرارة heat at specific resonant mic frequencies. هذا ايش بكون؟ عند الترددات، عند التردد الرنين، عند تردد الرنين XL تساوي XC، صح؟ اذا هنا ايش؟ احنا عندنا الامبيدنس الباور R بلس كومبلكس، R بلس XL، XC زائد XL. لما XL و XC يساوون صفر، اذا صار ايش عندي؟ R dissipated element. عشان هيك بكون عند تردد الريزونانت فريكونسي XL تساوي XC محصلتهم صفر. متذكرينها؟ متذكرين عايش بحكي؟ شباب؟ تمام. انا متذكر. متذكرين XL ليش هنا الريزونانس فريكونسي تعتبر ديسيبيتد؟ لانه بتصير عندي السيجنال R بلس الار كونستانت، هذا عامل مستهلك للباور.
اكس ال واكس سي ستورج اليمنت بخزن. لما محصلتهم تساوي صفر وين؟ عند تردد الرنين، عند الريزونانس فريكونسي. اذا بصير عندي ار بلس صفر. اذا انا عندي ظل في السيجنال ايش؟ عباره عن ار راح يصير يستهلكها على هيئه درجه حراره هيت. هذا ايش بالنسبه له اللي هو الميكروويف بروبرتيز. هون من راح نوقف عند اللي هو الميكروويفز اللي هو بروباجيشنز، الابلكيشنز تاعت الميكروويف.